اخباركم يا شباب؟ انا عمر 3D artist، والنهارده هنتعلم مع بعض ان احنا ازاي نقدر نعمل environment تكون واقعيه الى حد ما على بلندر. اول حاجه واهم حاجه ان انت تجيب الريفرنس بتاعتك في اماكن كتير زي ارت ستيشن، بيهانس، بنترست. بالمناسبه دي الصوره اللي احنا هنعملها النهارده. بس انا عن نفسي بحس ان بيهانس وارت ستيشن ادفانسد ليفل شويه ان احنا نبدا بيهم كاول فيديو. فخلينا نبدأ بحاجة بسيطة زي دي من على بنترست. أنا عن نفسي للريفرنس بستخدم بيور ريف. ده برنامج بتنزله عادي جدا عشان تحط فيه كل الصور اللي انت عايزها. يعني لو حبينا دي كمان مثلا يبقى عندك، تروح جاي ساحبها كده وحطيتها على بيور ريف، كل حاجة تبقى قدامك بالسكيل اللي انت عايزه. واي حاجة هستخدمها في الفيديو ده فانا هحط اللينك بتاعها في الديسكريبشن بتاع الفيديو. وبس. نشوف دلوقتي الحاجات اللي احنا محتاجينها علشان نطلع حاجة زي كده. اول حاجة هي HDRI بلين، ماتيريال بتاعت بلين، وكيوب عليه ماتيريال ازاز، وكاركتر، وسكاترينج اوبجكت. السكاترينج دي اللي هي ان احنا نحط كذا حاجة بشكل مختلف وبأحجام مختلفة على الاوبجكت بتاعنا اللي احنا عايزين نعمل عليه سكاترينج. فانا عن نفسي بستخدم سكاتر 5. انت ممكن تنزل جي سكاتر، هحط اللينك بتاعها برضو في الديسكريبشن. ممكن تنزل جي سكاتر دي ببلاش وفيها لايبراريز كتيرة جدا تقدر تستخدمها. دلوقتي هنفتح بلندر، هو مش هيفتح معاك طبعا بالشكل ده. انا عامل له ستارت اب فايل ليه هو. قبل بس ما نعمل اي حاجة، دلوقتي ال HDRI بتاعتي اللي انا بحب انزلها من بولي هيفن. في حاجات كتيرة برضو، بس انا بستخدم بولي هيفن. ممكن نستخدم ال HDRI دي وتختار الكواليتي بتاعتها من هنا 1K 2K 4K. لو صورة يستحسن مثلا 4K أو 8K. لو أنيميشن 1K هتبقى حلوة جدا. هننزل ال HDRI بتاعتنا. أنا كده كده منزلها مرتين قبل كده. وبعد كده نفتح بلندر، هندوس على شيفت A بلين، هنروح على الإيديت مود. بدل ما تروح من هنا مثلا كل شوية تفضل تروح وتيجي، هتدوس على تاب كل شوية أهو هينقلك عادي. هنروح على الإيديت مود، وبعد كده ندوس على الإس 22. تمام. بعد كده نرجع للأوبجكت مود ونظبط الكاميرا بتاعتنا. أنا بحب أستخدم الفوكال لينس بتاعي يكون 35. نظبط بقى الكاميرا بتاعتنا، يستحسن تكون كده عشان تشوفوا كل حاجة. تمام. نظبط الكاميرا بقى كده زي الفل. بعد كده ندوس على شيفت ايه تاني، مش كيوب ار زد 45. نكبر الكيوب بتاعنا، وبعد كده نروح على الإيديت مود، نروح على الفيسز، نكبر الفيس بتاعنا كده نطوله شوية. تمام زي الفل. دلوقتي هنحط ال HDRI بتاعتنا، هندوس على شيفت A environment texture، وهنربط الكالر بالكالر. وبعد كده بعد كده نختار ال HDRI اللي احنا نزلناها، هي تبقى حاجة زي كده. نرجع من الورلد للأوبجكت. الورلد ده اللي هو ال HDRI، والأوبجكت أي أوبجكت بقى احنا هنعلم عليه هنا. دلوقتي أنا عايز أحط الماتيريال بتاعت الأرض بتاعتي، فانا هجيبها من بيكسل بريدج، وانا اخترت دي اكتر حاجه حسيتها لايقه والى حد ما حلوه، حاجه زي كده. هندوس على كليك يمين، وبعد كده جو تو فايلز، نروح على بلندر، هندوس على نيو، هنروح هنا وهنعلم على البلين ندوس نيو. في طريقه دي اللي انا بحب استخدمها، وفي طريقه تانية ان انت تدوس كنترول شيفت تي وتحط الماتيريالز بتاعتك مره واحده. ودي ان انت تروح على edit preferences add-ons وتاكتف النود رانجلر اللي هي دي. بس انا بحب احط الماتيريالز بتاعتي واحده واحده. اول حاجه الالبيدو ده اللي هو البيس كولر، هنحطه هنا كده. وبعدين هنحط الاي او. اهم حاجه اي حاجه غير الالبيدو اللي هو البيس كولر ده يا ريت تكون نان كولر. تمام. مكان ندوس كنترول وشيفت وكليك يمين، نعمل لهم ميكس، نزود الفاكتور شويه، والميكس ده نخليه ملتبلاي. الريزلت في البيس كولر، الشكل التكستشر هنا مش عاجبني شويه، تحس ان هو كبير قوي على الارض. فاحنا ممكن نروح على اليو في اديتور، وهنيجي هنا هندوس تاب عشان نروح على الايديت مود، وهندوس على ايه اس، نكبر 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 لحد ما نحس ان الدنيا تمام. دي الى حد ما حلوه. بعد كده هنحط الرفنس برضو تبقى نون كولر، نحطها في الرفنس. وبعد كده شيفت ايه كولر رامب، الاسود ده في الكولر رامب او في الرفنس عموما
ان انت مثلا تخلي الحاجة زي كأنها ازاز شوية. انت كده بتتحكم في الرفنس بتاعها، ممكن نزوده شوية وبعد كده نزود الابيض شوية. هنيجي عند الحتة بتاعت النورمال. انا عن نفسي ما بحبش استخدم النورمال دي خالص، عموما اي نورمال ما بحبهاش. انا بحب استخدم النورمال كتريك كده، ان انا اجيب الرفنس بتاعتي، ادوس شيفت ايه، احط بامب، اوصل النورمال في النورمال وبعد كده اوصل الرفنس في الهايت. دي انا بالنسبة لي بتدي شكل احسن. بعد كده ادوس شيفت ايه، كولر رامب تاني. تمام. نتحكم بقى فيها براحتنا، تكون إلى حد ما واقعية شوية. نقلل السترينث في دلوقتي إن احنا نحط الديسبيسمنت. في ناس بيستخدموا الديسبيسمنت إن هما يروحوا على الموديفايرز وبعد كده يحطوا ديسبليس، اللي هو الديسبيسمنت. أنا ما بحبش كده، أنا بروح على الموديفايرز وبعد كده أحط سب ديفيجن. قبل ما أحط سب ديفيجن، أهم حاجة في الريندر سيتنجز الفيتشر سيت سبورتد دي أخليها اكسبيرمنتال، وبعد كده اروح هنا سيمبل. تمام تمام. وبعد كده اروح على الماتيريال بتاعت الارض نفسها settings، بدل ما هي بامب اونلي خليها displacement and bump. بعد كده ادوس هنا shift A displacement، واوصل الديسبيسمنت في الديسبيسمنت، وبعد كده اللي احنا حطيناها في الهايت. اهم حاجة في السب ديفيجن نخليها adaptive subdivision عشان تبقى بالمنظر ده. اهي كده تمام. دلوقتي احنا يعتبر عملنا الارض، هنخلي السكاترينج اوبجكتس دي بعدين عشان هتعلق الفيو بورت شويه. هنروح على الكيوب وهندوس على نيو وهنمسح دي وهنحط له شيدر بتاع ازاز كده، نربطه في الرفنس هيبقى بالمنظر ده كده. تمام. دي انا بخليها 1.333 كتير كده، والرفنس نعليها شويه. اوكي. وبعد كده في لايتس بقى كتيرة محطوطة بقى من الجنب ومن فوق ومن تحت، فممكن احنا برضو نزود شوية إضاءة بسيطة. نحط مثلا لايت، اريا لايت. تمام. وهنلفها زي الكيوب بالظبط ار زد 45 بحيث ان هي تبقى زيه. وهنعلي الباور بتاعها نخليه مثلا 800. تمام. ونغير بقى في اللون بتاع الإضاءة نفسه. وعايزين نحط واحد تاني يبقى من فوق باصص لتحت. هنكبره شوية صغيرين. تمام. بعد كده هنحط فوق، الفوق ده اللي هو حاجة زي الشبورة كده اللي بتبقى في الطريق. هندوس على شيفت ايه، هنحط كيوب، وهنروح على ايديت مود تاني ونكبر الكيوب. انا بحب الكيوب او الشبورة بتاعتي عموما ما تبقاش لامسة الكاميرا، وساعات برجع الكيوب بتاعي لورا شوية. تمام. هنرجع من ايديت مود ندوس كنترول وايه سكيل، هنرجع ده ورا شوية مثلا. بعد كده نروح هنا نيو، نمسح دي نحط فوليوم سكاتر. الدنسيتي نخليها 0.07. تمام. ونعلي دي شوية. تمام زي الفل جدا. ماشي. دلوقتي انت هتبقى متضايق من شكل الكيوب ده، ان انت كل شوية تفضل يعني تدخل، الزوم هيبقى رخم شوية، فممكن تعلم على الكيوب. بعد كده تروح هنا الفيو بورت ديسبلاي، تخليه باونس. تمام. كده دلوقتي ممكن نحط السكاترينج اوبجكتس زي ما قلت لك. انا عن نفسي بستخدم سكاتر 5. سكاتر 5 هنعلم على البلين بتاعنا، وهقول ان انا عايز اختار تبقى باي شكل من الاشكال دي. انا بحب الشكل ده، واختار دلوقتي اللي انا عايزه. دلوقتي بعد ما احط الاشكال دي كلها اكيد التحرك في الفيو بورت هيبقى بطيء جدا جدا، فانا بحب اخفيهم كلهم واشوف حاجه حاجه انا هحتاجها ولا لا. دي مش هحتاجها، هنشيل بس الحاجات السكاترينج، او ممكن نشوف شكلها في الريندر هيبقى عامل ازاي. تمام. هيبقوا حاجات زي كده.
ممكن بقى نزود شوية إضاءة، نخفي دول دلوقتي. أنا كل اللي أنا بعمله بدوس على Alt دي علشان أعمل كوبي بس، مش بعمل أي حاجة ولا بضيف أي حاجة. نضيف شوية إضاءة جميلة كده. تمام. بعد كده نشوف، نرجع السكاترينج اوبجكتس زي الفل. انا دلوقتي عايز السكاترينج اوبجكتس، محتاج برضو شوية طوب صغير. دي برضو هجيبها من سكاتر 5. بعد ما حطينا الطوب هنشوف شكله بقى عامل ازاي. تمام، شكله لحد ما كويس زي الفل. طبعا الفيو بورت والبلندر نفسهم زعلانين دلوقتي من اللي انا بعمله، بس احنا ممكن نخفيهم دلوقتي. بعد كده هروح على الاسيت براوزر وهحط الكاركتر بتاعي ايا يكن هو ايه. نحط مثلا ده بالمناسبة ممكن تلاقيه على سكتش فاب. وده كده يبقى الى حد ما احنا عرفنا نقلد حاجة زي كده بسيطة. لسه في حاجات ادفانسد هنعرفها قدام مع بعض. دلوقتي احنا يعتبر خلصنا. انا كنت بحاول في الفيديو ده اوريك ان انت تقدر تعمل ايه ببلندر، ولسه في الفيديوهات اللي جايه هخليك تعمل حاجات احسن من كده بكتير، وان انت ازاي تعمل لها اوبتمايزيشن برضو بحيث ان الفيو بورت ما يكونش معلق معاك. فاستنوا الفيديوهات اللي جايه، واتمنى الفيديو يكون مفيد وان انت فهمت حاجه منه. ولو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وتستنى الفيديوهات اللي جايه.